يومكم سعيد يا حلوين، اخباركم ايه؟ عاملين ايه؟ النهارده جبنا لكم وصفه من الوصفات المناسبه لمحاربه الصيف. عزيزه على قلبنا وصراحه منعشه وجميله ولذيذه وفيها قيمه غذائيه. النهارده جبنا لكم الميلك شيك بثلاث طرق مختلفه، بالفراوله بالقهوه وبالشوكولاته. اتمنى يعجبكم، متنسوش تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب. والنهارده انا عارفه ان انا قلت لكم اختار 7 كومنتات بس. خلاص احنا داخلين على العيد وقلنا نزود كمان كومنت، فهنختار 8 كومنتات. اوريدي اخترنا 8 كومنتات. عندنا قناة مطبخ ام مازن، مطبخ مريم خانم، مطبخ لما سليمان، سر المطبخ مع روبي، شهوات ام منال ورؤية، فكرة واكلة مع لولو ورندا، مطبخ فاتن يحيى سهل وبسيط، مطبخ نجاة. خشوا القنوات دي، القنوات دي ادعموها واعملوا اشتراك وشوفوا الفيديوهات عندهم. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، ويلا هسيبكم على الطريقة. طيب، انا اوريدي جهزت المكونات عندي. اول حاجة عندي المقادير دي بتعمل تقريبا 450 ملي. فعندي تقريبا 400 ملي من الحليب، ظرف من النسكافيه، وعندنا معلقتين سكر صغيرين، طبعا السكر حسب الرغبة، وعندنا شوية تلج وهضربهم مع بعض ومع معلقة نوتيلا. تاني حاجة عندي اللي هي 400 ملي من الحليب، معلقة نوتيلا كبيرة، حبتين اوريو، ومعلقتين سكر، ومعلقة كريم شانتيه، واخلطهم مع بعض طبعا في الخلاط. اخر حاجة الفراولة عندي معلقة كريم شانتيه، و كريم شانتيه اللي هو دريم ويب، و400 ملي من حليب بالفراولة او حليب، وهضرب فيه فراولة وشوية تلج. التلج بيساعد انه يدي القوام ده. وانا اوريدي عندي كوبايات حاطه فيها صوص الشوكولاته، وفي واحد حاطه فيه صوص الفراوله. صوص الشوكولاته جاهز بس ممكن يتعمل في البيت. صوص الفراوله عباره عن نص كيلو فراوله، عليه نص كوبايه سكر، وعصرة نص ليمونة. بديهم يعني بخليه على النار لحد ما احس ان الفراولة خلاص طريت ودابت، واضربه في الخلاط ويبقى لي صوص. بحطه في التلاجة يبرد ساعتين وبستخدمه صوص. طيب، ده اول حاجة اللي هو عندي اللي هو مشروب الشوكولاتة. انا بضرب المكونات دي وعلى جنب. اوريدي انا عندي مجهزة الدريم ويب. الدريم ويب ايه، ممكن تضربوها زي ما هي. يعني تقريبا تحتاجوا ظرفين كريم، ظرفين دريم ويب، عليهم نص كوباية مية مجمدة او نص كوباية حليب ساقع، والسكر حسب الرغبة، او ممكن تستعيدوا بالسكر نص كوباية حليب مكثف محلى. بتضربوهم مع بعض توصلوا للقوام ده. التزيين طبعا حسب الرغبة، ممكن تزينوا. انا زينت بشوكولاتة دارك، قطع من الشوكولاتة الدارك، وكمان هزين بأوريو. ممكن تزينوا برشة كاكاو برضو تبقى حلوة، بس انا زينت بأوريو وشوكولاتة دارك وتويكس. هو مغذي، يعني ممكن مثلا لو مش هتتعشي، او ممكن ده يعني الكوباية دي تبقى كافية ان انتي يعني تشبعك، او تحسي خلاص ان انتي حسيتي بالامتلاء. في نفس الوقت لذيذة يعني وما تجزعش، السكر فيها بيبقى مظبوط. ده كده اول مشروب خلص معانا. لان احنا بيحصل يعني في كل المشروبات ان احنا بنملى تقريبا 3/4 الكوباية والباقي كريم شانتيه. بعدين عندنا الفراولة. الفراولة اصلا لو ضربتي الفراولة مع الحليب لوحده بتتقل. ودي عشان والفراولة خلوا بالكم لازم تكون مجمدة، بس ممكن تسيبيها تفك شوية عشان ما تضربش الخلاط او تبوظ الخلاط. وحتى كمان ضربة شوية من صوص، يعني حطيت شوية من صوص الفراولة اللي انا جهزته مع الحليب، يعني حليب وفراولة وصوص فراولة معلقة كريم شانتيه وسكر حسب الرغبة، والسكر، وقلت له زي ما قلت لكم الفراولة مجمدة. بعدين عندي الكريم شانتيه، بعبي بيه لحد اخر الكوباية. التزيين انا هزين بحبة فراولة وصوص الفراولة. ممكن تستخدموا اللي هو البيز اللي هي التوت او كده،
او يعني برضو للتزيين بيبقى لونها حلو، حسب المتوفر عندكم والموجود. ممكن الناس بتحب تعمل كونتراست، يعني هو اصلا ال المشروب كله مثلا لونه بينك، فعايزة تغير اللون ممكن تحطوا قطع من الفاكهة اللي انتوا بتحبوها، موز، مانجا، اللي انتوا عايزينه. بس انا احنا زينت بفراولة وصوص الفراولة. اخر حاجة عندي اللي هو القهوة. بالنسبة للقهوة انا مضربتش فيه كريم شانتيه، هو عبارة عن تلج مضروب في ظرف مع ظرف نسكافيه، معلقتين سكر، معلقة نوتيلا، وشوية كاكاو، وضربتهم. وكريمة القهوة الدريم ويب دي انا خلطت معاها شوية نسكافيه علشان تدي اللون ده. لو لاحظتوا هتلاقوا ان وهي زودت حليب، زودت شوية حليب عادي وتلج، قطع تلج، عشان يعني هي ده اقرب شوية للايس كوفي يعني، فحطيت تلج فيه برضه عشان يحافظ على برودة الخليط يعني. لو لاحظتوا الدريم ويب نفسها لونها غامق شوية، وده بسبب النسكافيه اللي انا خلطته مع الكريم شانتيه. ممكن تزينه برشة قهوة، ممكن تزينه برضو بشوكولاتة او حاجة تكسر شوية مثلا مرارة القهوة. لو السكر قليل ده حاجة انتوا تتحكموا بيها. وشوية صوص شوكولاتة. كده بقى عندي 3 مشروبات جاهزة منعشة للصيف، خصوصا في الحر ده مناسبة جدا في الجو اللي احنا فيه ده. كده عندي اللي هو الايس كوفي، عندي الفراولة، ميلك شيك الفراولة، وميلك شيك الشوكولاتة مع الاوريو. قولولنا برضو تحت في الكومنتات لو تحبوا ان احنا نجرب حاجات مختلفة، ممكن نعمل ميلك شيكس بنكهات مختلفة. وقولولنا لو جربتوا قبل كده تعملوا ميلك شيك في البيت. على فكرة لو جربتوه في البيت هتلاقوا لا يختلف ابدا عن بره، بالعكس انتي ضامنة المكونات وضامنة النظافة، وبالعكس والله طعمه كان احلى كمان من بتاع بره. كده احنا وصلنا خلاص لاخر الفيديو، دي النتيجة النهائية ما شاء الله. قولولنا تحت في الكومنتات لو عجبتكم الوصفة، وما تنسوش تسيبونا تحت في الكومنتات تعليقات، طبعا هناخدها الفيديو القادم بإذن الله. هناخد 7 أو 8 كومنتات حسب التساهيل يعني إن شاء الله. كل عام وانتم بألف خير وأسركم بخير، وكل المسلمين ينعاد علينا جميعا يا رب الأيام دي والأعياد بالخير والبركة. وبس كده، وبالعافية عليكم، ولا أسهل ولا ألذ. باي.